السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو اخر. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي نوفوتي تاع لارافيل 8 سورتو جيت ستريم شنو اللي تغير بزاف في البارتي راوتس. دونك اول حاجه غنديرو اننا نكري بروجي جديد لارافيل 8. لتاكدوا من هو ان عندكم الفيرسيون تاع بي اش بي جديده. دونك تشوفوا لا فيرسيون PHP-v سيغتانمون خاصها تكون اكثر من 7.3. دونك حاولوا تابجريديو. منين تاكدوا بان PHP جديد، دونك كومبوزر خاصكم تكونوا مانستالينو. make ولا create project. البارامتر الثالث هو السميه تاع الدوسي فين بغيت نحط البروجي ديالي. دونك غنسميه لارافيل نيت. دونك من بعد ما تانستالات لابليكاسيون غادي نشوفو نحاولو نفتحو الدوسي ديالها. فوالا انا فتحتو هنايا. تاني حاجه ولا الحاجه اللي درت بيهايند السينز هو انني كرييت فيرتوال هوست ديجا لهداك الفيشي لارافيل. دونك الا بغيتو ديرو نفس العمليه راه كاينه في التوتوريال الاول تاع لارافيل كيفاش نكريو فيرتوال هوست. دونك هكذا كتبان لارافيل انستالاسيون فريش تاع لارافيل 8. دونك نبداو اول حاجه هو داك تشونجمون اللي كاين في الفيشي راوتس ولا بلوتو في الديفينيسيون تاع الراوتس. دونك سوبوزون عندنا كونترولر تاع مثلا شي اونتيتي اللي نسميوها بوست مثلا. دونك نكريو الكونترولر، نمشيو نقلبو عليه في لابارتي هنايا ديال HTTP. دونك عندنا هاد الكونترولر اللي نفرض عندنا فيه واحد اكسيون نسميوها اندكس. هاد لاكسيون ما تكون تدير حتى حاجه سوف انها كترد ميساج. بغينا نديكلونشيو هاد لاكسيون من واحد الراوت اللي غنسميوها post/index. دونك باش نديرو هاد العمليه غنديرو كما كنا نديرو قبل. لان ديال الديفينيسيون اللي كنا نديرو قبل كنا نديرو السميه تاع الكونترولور ارباس السميه تاع لاكسيون. دونك ما بقاش هاد السنتاكس خدام. اللي ولا دابا هو انك كدير array وكديفيني السميه تاع الكونترولر على اساس انها كلاس. دونك بالفول بات ديالها يعني خصني نعيط للبوست كونترولر الكلاس ديالو. ليدو هنايا دار واحد العمليه بوحدو هو انه دار يوز لهاد نيم سبيس. دونك سيغتانمون غادي خصنا نديرو نيم سبيس قبل ما نخدمو بهذاك الكونترولر. دونك اما نديرو بحال هكا بون كلاس ولا نعيطو ليه الفوق دونك ونخدمو به. تاني حاجه هو في نفس الاري. دونك السكند اليمنت ديالها هو السميه تاع لاكسيون. دونك نجيو نجربو. غادي خصنا نديرو سلاش بوست سلاش اندكس. فوالا index is working. هادي لا بارتي الاولى. دونك اتونسيون لي لا ديفينيسيون تاع الراوتس اللي كانت قبل ما غاديش تخدم حتى الا كنتو دايرين ابجريد ردو البال مع المساله. دونك هذا من جهه نحيدو هادي. غنشوفو لارافيل جيت ستريم. كنا قبل كنديرو كنانستاليو لارافيل سلاش يو اي الا بغينا نديرو سكافولدين تاع لوثنتيكيشن يعني الكرياسيون تاع لي كونط ولوغين لوغ اوت ايتترا. بات دابا شنو اللي ولا جيت ستريم لارافيل جيت ستريم. دونك غادي نحاولو نانستاليو. هو تري فاسيل تعتمد على لايف واير اللي هو واحد الادون. دونك غنشوفو كومون سا مارش بريفلي وإلا كنتو مهتمين كيفاش تيخدم اندر ذا هود يعني نقدروا نديرو عليه شي سيري بوحدو. دونك نانستاليو لارافيل جيت ستريم بلاص من install. I think it's required. فوالا دونك successfully installed. ما غتبدل هنايا غادي يزادو دي فيشي يعني ملي غادي تانستال هاد جيت ستريم. دونك غادي خصنا نديرو ليه واحد الكوموند. افون ما نديروها خصنا نكونفيغورو لا باز دو دوني ديالنا. دونك انا عندي هنا لارافيل روت. دونك
I think هذا هو هذه لا باز دوني اللي كانت عندي حتى في المكونفيغوريا. دونك ما كاينش مشكل. ما عرفتش واش نبدل هذه احسن، ماشي ريكوارد ولكن محتي ديجا حل الفيشي. دونك نبدلها، ندير الشومان ديال لابليكاسيون ندير لارافيل بوان تيست. اوكي دونك اللي غادي خصنا نديرو هو نديرو جيت ستريم PHP artisan jet stream install او ميسين ستاك. دونك ستاك عندنا جوج ديال لي مود باش نانستاليو، يا اما انيرتيا جي اس ولا بلايف واير. دونك انا بالنسبه لا ديفيرونس بيناتهم نقدروا نمشيو نشوفوهم اون ديتاي، ولكن بريفلي لايف واير ما كتكتبش جافا سكريبت بيسيكلي. انيرتيا دونك هو فولي فرونت اند، ولكن يعني تيدير اون بتيت ليزون مع الباك اند اللي تيخليك تخدم بالراوتس تاع الباك اند في الفرونت اند. باغ كونطخ لايف واير تيدير واحد الريلاسيون اللي شويه افونسي اللي ما كيخليكش كاع تقيس الفرونت اند، ما تكتبش جافا سكريبت، ماشي ما كيخليك ولكن تستغني على انك تكتب جافا سكريبت، وتيدير واحد السينكرونيزاسيون اوتوماتيك مع الباك اند. كتولي تعيط على لي فونكسيون من الباك اند تبروغراميهم اللي هما تيديروا اون انتراكسيون اللي هي لايف بلا ما تشارجا الباج، ولكن تكتبهم بي اش بي. دونك هذا لايف واير. كما قلت نقدروا نديروا عليه سيري ديالو بوحدو الا كنتو انتريسي. دابا غادي نختار ستاك تاع لايف واير. فوالا نيت انستالا ستاك تاع لايف واير. الا جينا لهنا غادي نلقاو دي فيشي تزادو، يعني ديال جي ستريم و 45 هادو هما لي زاكسيون ديال اللي عندنا لي بوسيبل ولا لي افالبل عندنا. غادي نشوفو حتى دي كومبوننتس اللي كاينين دونك اللي هما جداد. لا نقدروا نهضروا حتى على كومبوننتس بغيت نعرفوا واش بوزيت انتريسين باش نعرفوا بلوس على هاد التيب جديد تاع اللاي اوت. دونك الا عقلتو في لافيل القديمه ولا في لافيل 7 وقبل كنا كنديرو include لا extend layout. دونك هنا ولينا كنخدمو بكومبوننتس. دونك غادي نوريكم اكزامبل ديال الخدمه تاع الكومبوننتس. باقي لنا اون ايتاب وحده في الانستالاسيون تاع جيت ستريم اللي هي مايغريشن. بي اش بي ارتيزان مايغريت. دونك بيسك انا عندي ديجا لا باز دوني كانت خدامه بروجي قديم بنفس السميه، دونك غادي ندير فريش، ولكن بالنسبه لكم نتوما ديروا غير مايغريت. اوكي ليتس جو. دونك ايماجيني اننا سالينا. دونك فوالا نعطيكم اكزامبل. الا لاحظتوا هاد لي ليان تزادو هنايا ديال لوغين و ريجيستر، دونك نونجستريو سميتو جديد let's say password user جديد سميتو password. دونك register. فوالا دونك عندنا registration. encore plus عندنا profile اللي ممكن نبدلو فيه لي زانفورماسيون ديالنا. لاحظوا هنايا ملي غنبدل مثلا النيم ديالي ولا لاست نيم ديالي غندير تيست، غادي ندير سيف. ما تبدلاتش لاباج، ما تشارجاش يعني ما تروشارجاش، دونك تبدل كلشي بحال هي مصاوبه بجافا سكريبت. و سي فري كو اندر ذا هود جافا سكريبت، ولكن كيفاش كنكتبوا الكود بحال هاد الحوايج بلايف واير. دونك ميم لا فوتو دو بروفيل دونك حتى هي نفس الشيء. شونجمون ديال لي باسورد و اكسيتيرا، حتى تو فاكتور اوثنتيكيشن يعني تدخل ويصيفطلك ميساج ولا في ابليكاسيون ديال جوجل اوثنتيكيتور باش دير تو فاكتور اوثنتيكيشن. هنايا الا كنتي مكونيكتي من بزاف ديال ديفايسز ممكن دير لوغ اوت ديليت اكونت، كاع لي زاكسيون تيجيو يعني اوت اوف ذا بوكس مع جيت ستريم. ميم اكثر هو ان اللاي اوت هذا حتى هو تيجي مرتب مزيان، يعني نقدروا نخدموا به. نعطيكم اكزامبل على اللاي اوت اللي كنت قلت لكم اللي هو باغ اكزومبل نشوفوا فيوز ريسورسز فيوز. الا شفنا الداشبورد كنا تنتوقعوا اننا نلقاو الفوق شي حاجه سميتها اكستند لاي اوت ولا اب بوان لاي اوت ولا اكسترا، ولكن هذاك الشيء ما بقاش. يعني ماشي ما بقاش، هو سبورتد ممكن تكتبو،
ولكن it's like the old way. دونك the new way هو components، يعني blade components ممكن تصاوبهم تكون ديغيغ كاينه واحد الكلاس. يعني الا عندك شي حاجه بغيتي ديرها، هاد الاب لاyout اللي خدمنا به هنايا في داشبورد، يعني وسطو شنو كنكتبو، وها هما لي فاريابل ولا الفيو اللي كتحكم فيه اللي كاينه اصلا في لاyout، ولا بلوتو سي الكومبوننت اللي كاينه في اب. دونك هذا هو الكومبوننت في حد ذاته، ولكن الا لاحظتو هنايا بلاص من نديرو يعني yield ولا section، يعني تيولي عندنا هاد سلوت هنايا هي فين تيتانسيرا الكونتوني اللي تيكون وسطو. يعني هاد الكونتوني اللي تيكون وسط الكومبوننت كيتانسيرا في البلاصه فين كاينه سلوت. دونك ممكن نشوفو اكثر بطبيعه الحال. هادي بارتي اخرى سميتها header، يعني الا جينا لهنا غادي نلقاو ان هاد اكس سلوت دونك تتانيورا وما تتحطش في سلوت، ولكن كتحط في البلاصه اللي سميتها header اللي هي هاد البلاصه. دونك فوالا هادي brief introduction to blade components. بطبيعه الحال كاينين حتى الجديد live wire components، نقدروا نشوفوا كلشي اون ديتاي الا كنتو انتريسي. Thank you for watching and see you next time.